انتم مسلمين عمي؟ نلعب جولة عمي، نلعب. يلا العب جولة. انتم مسلمين؟ ايوه ايوه. وعليش انتم مسلمين يابا؟ بابا انت اسمك. حبايبي ليش انتم مسلمين؟ الو. ليش انتم مسلمين عنا؟ في واحد بيجاوبنا؟ انا. لكن زرقية. زين ندخل تحدي لا سوالف. يلا لنشوف ليش انتم مسلمين يا شباب؟ دبي. كبسوا كبسوا يا عيال. ليش انتم مسلمين؟ ما فكرتوا؟ يا شباب ما بدكم تقولوا لنا ليش انتم مسلمين؟ 70 90. قول له شو اقول له كابتن؟ ليش انت مسلم؟ انا؟ ايه عم بقول انا السؤال، ليش انت مسلم؟ انا ليش مسلم؟ نعم. هذا سؤال يا اخي. شفت انه ها شفت لانه ما بيضل بالاسلام الا المجنون. لا استاذ وين عمي؟ ابدا. قطار قطار. انا تركت الاسلام لك عمو، بس انتم ما بيضل بالاسلام الا المجنون. مزبوط؟ مجنون نظارتك الدبة. ها شو يقول؟ انت خبيل؟ يا عمو ما بيضل بالاسلام الا المجنون حبيبي. انت خبيل خبيل؟ الصبح. لا ما هي هلا انت ليش مسلم ما بتعرف؟ معناتها انت شو مجنون يعني.